طلق حي وراح شهيد يمي، وزرقت هاي بالدخانيه، وانا وقعت واخذوني اسعفوني، ورجعت بفضل الله، ورجعت 3 مرات اختنق وهم ارجع، لان وطني عزيز علي، واولادي اعتبرهم ذولا اولادي واحفادي اللي وياي. شلون الامانة؟ وفرت لهم اكل وشرب وياهم بكل صولة وبكل طقه انا وياهم.